اهلا حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. صباح الخير عليكم ونهاركم مبروك. رانا في الشهر الفاضل كما تعرفوا، راه شوية تعب هاد الخطرة، زعما ما كاش كاع اللي تهضري معاه ويقول لك ما رانيش نتعب. انا نفرح ما نكذبش عليكم، غير كي ندخل للكوزينه ونلقى كل شيء نقي، هذيك هي فرحتي نيشان. انا غير نفطر le temps اللي يكون فيه نفطر، ما ناكلش بزاف، ناكل غير هذيك الحبيبة تاع البوريك وشوية تاع الحريره، ما تجينيش الماكلة ونوض نغسلهم. انا جني يضربني على الماعين، jamais لا زعما نخليهم هكا يقعدوا لي، ولا انا عقلي يبقى غير في الماعين، ما نكذبش عليكم. هنا بديت، كانت عندي الحريره، درت طاجين تاع الجلبان، قلت نبدل شوية، قولي شوية تاني درك، قلت نبدل ندير شوية جلبان ما نكترش. هنا درت، جبت الكيكوطه تاعي، درت شوية لحم، قطعت شوية بصل، وكما تعرفوني toujours انا ندير الماء يحمى باش نمرق به. قلت معليش دير خطره نسيد، ملي دخل رمضان ما درتش حاجة هكا تاع مرقه ولا، قلت نسيي ندير جلبان، on sait jamais بالك ناكلوه، ما عرفتش انا، قلت غير نسيي وصاي. الجلبان تاني كل واحد وكيفاه كيفاش يديره، انا دوك تشوفوا معايا كيفاش نخدمه. les épices انا اللي نديرهم في الجلبان نديره simple، ندير شوية حرور، شوية سكنجبير، شوية نتاع ساسافيندا، وشوية نتاع ملح، ما نكترش بزاف. كم عارفين رمضان واحد ما يكترش الملح، parce que المسوس تنجمي تزيدي له شوية الملح، بصح كي ديريه مالح ما عندك ما ديري به. هذا ما ندير، غير قلت لكم عود قرفه، شوية سكنجبير، شوية ساسافيندا، شوية نتاع كركب، هذا ما كان. هادو هما. والثوم تاني ندير هنا بودغ، ماشي بزاف غير شوية. كيما انا الجلبان ما نديرلهش طوماطيس، لا تاع القوطي لا تاع الحبة، نخليه غير هو، وندير حبه complète تاع بصل شتو شوية كبيرة، وندير اللحم تاعي وتقرفه، ونمرق بالماء حامي ونخليه في خاطره يطيب. شفتوا الشيرات انا هاد البوكالات تاع les épices كوما ينيرفوني وما على باليش نتقلق منهم، لكن نقلع لهم هذاك ال bouchon تاعهم الفوقاني، parce que يقعد بزاف باش يخرج لي البودغ. اي راني directement نقلعه باش ما يديليش بزاف الوقت. الشيرات هنايا انا نديره يتقلى غير شوية ماشي بزاف، ونمرق بالماء حامي ونبلع عليه في الكيكوطه، ماشي ما نخليش بزاف، ما نرميش الجلبان دروك مازال. كيما انا الجلبان نفوره هذاك نص تفويره هكا باش يبقى لي خضر، ما نبغيش خاطش كي يطبخ بزاف في المرقه وشفتو كي يولي رايح للكحوليه. انا هذيك la couleur ما تجنني، نبغي نفوره نص طياب ونعاود نرميه في المرقه تاعي ونخليه يتجمر في خاطره، بصح ما نبلاش عليه بالكيكوطه، لا يكون déjà فاير شوية. هنا درت la viande hachée كانت عندي، درت لها شوية نتاع la chapelure باش ما تجيش قاصحة، ودرت فيها حبه بيض، شوية توم وشوية ملح، وكنت نقيت القرنع تاعي ما كانش عندي بزاف غير 3 حبات، نقيتهم ودرت لهم شوية citron باش يبقاو بويضين، وفارسيت هذوك الحبيبات اللي كانوا عندي، ودرت شوية هكا les boulettes قستهم في المرقه، والاخرين وجدتهم ودرتهم هكا des boulettes واجدين، درتهم في sachet ودرتهم في ال congélateur، قلت انا la prochaine fois نسحقهم ولا نجبدهم نلقاهم واجدين. هنا le temps اللي كنت نفارسي في القرنه تاعي وسقمت الكفتة، كنت دايرة جلبان déjà يفور، كي حسيت به شوية فار شوية ماشي بزاف، ماشي حتى صاي يطيب كاع يوجد، لك تخليش قلت لكم نص فوار ماشي كاع باش يكمل طيابه في المرقه نتاعك. والمرقه ما تليق ما تكونش مايهه بزاف، ليق تكون شوية. زعما مليحة، هذيك هي باش ديري الكورنيع تاعك يطيب. هو شتو الكورنيع ما عندهاش بزاف عمر، غير يدير هكا يطيب. درت قلت لكم هاد الكورنيع يطيب، ودرت الجلبان تاعي، ودسيت نص la viande hachée نسحقها نديرها في شوربة ولا في حاجة. هنا ما بلحتش عليهم، خليتهم غير هكا، ما بلحتش الكيكوطه. le temps لي رحت نوجد في ال dessert لقيت الجلبان تاعي وجد تجمر، جاي شهي شيرات، شهيتكم في الجنة. شوفوا كيفاش يجي خضر، la couleur تاعه تبقى هي ما تهربش، ما توليش هكا كحلة. هذاك حبه جلبان complet بها بكشورها، انا نغسلها ونخليها toujours مع الجلبان، طلق هذيك الحلاوة هكا في المرقه نتاعك. حبيباتي لل dessert، ال dessert تاع نهار اليوم كما تعرفوني انا ما نبغيش نخلط بزاف وما نبغيش نشكل بزاف. انا جاية نبغي حاجة simple ونبغي كل حاجة تقعد بال goût تاعها. انا هنا كانت عندي شوية تاع la crème chantilly، درت لها شوية كونديا، ودرت لها morceau شباب نتاع fromage Bravo. هذا جاي شوية مالح، معليش هذيك هي ال goût تاعها يجي شباب، ما تجي مالحة ما تجي sucrée ما تجي حامضه، يجي فيها goût spécial. انا نطلعها بال batteur بال fromage قلت لكم بالكونديا، نطلع la chantilly تاعي مليح وما نخليهاش بزاف، كيفاش ما نجريهاش بزاف، نخليها قاعدة روحها تجي شوية جامدة، parce que هي مادام ال dessert تاعك يقعد ال dessert هذا اللي راني ندير فيها يقعد كيما نقولوا اليوم دوقي goût، غدوه من داك يصبح goût كاع واحد اخر. سيوها وقولوا لي ال goût تاعها vrai يهبل، وغادي هاد الخطرة كي تسيو كيما انا درت غادي تعجبكم، تفهموني شا راني نقول لكم. كيما راكم تشوفوا معايا هنايا طلعت la crème تاعي غير بشوية وخليتها ثقيلة، ما نبغيهاش تجي مايها بزاف. كانت عندي la poche à douille، وكانوا عندي les boudoirs، وعندي هاد الياغورت تاع ديالنا ولا ديالي، جاي ال goût تاع الشوكولا تاعهم اللي صانعينه جاي شوية بالمروريه، جاية شابه ال goût تاعها، خدمت بيها انا هاد الخطرة. ودرت شوية ما دافي، ودرت معاه مغرف هكا تاع نسكافي ولا شيكوري اللي تكون عندك، وجبت les verrines اللي عندي. انتيا الحاجة اللي تساعدك، تبغي تنفخيهم ولا تبغي ديريهم في الحليب وتصنعي ال dessert تاعك، هذا الشيء يخصك. تبغي ديري كيما انا نبغي، انا je préfère نديرهم بالقهوة parce que ال goût يجي هكا spécial. Les verrines هادو اللي راهم عندي بديت ننفخ ولا نشمخ نشرب هادوك les boudoirs نتاعي، وندير في ال verrines، ونزيد شوية نتاع la crème chantilly، ونزيد الطبقة تاع les boudoirs، ونزيد الياغورت خليته التالي. شوفوا الشيرات، حاجة اللي نقولها لكم، تبعوني في la recette واه حقيقة، بصح ماشي تزيدوا ديروا كارو تاع فرماج وتجوا تقولوا لي لا ماشي بنينه ولا جاتنا مالحة. نتوما ماذا بكم ديروا بالحبه كيما ال quantité اللي درتها انا، شغل كاس تاع شونتي ديري فيه 7 حبات fromage normal simple هكا portion ولا 6. هذه هي. كان عندك ال boudin كيما تاعي هكا جاي كبير، قلعي morceau شوية هكا جاي شوية قاد بروحه، شغل شوية عريض ماشي بزاف، وديريه في la crème تاعك وطلعيها بال batteur، ماشي ديري بزاف حتى تهربي لها كاع ال goût تاعها. هذه هي اللي باغي نقولها لكم. نزيدكم تاني حاجة، هذا ال dessert ماذا بك لكان عندك هكا les fruits في الدار كيما نقولوا حنا banane، تزيدي هكا طبقه تاع banane وتكمليها بالياغورت هكا من الفوق، parce que هذا الياغورت هو اللي غادي يطبع لك ال dessert نتاعك. ما كاش عندك les fruits ديري غير كيما انا درت، ديريه simple غادي تاني يجيك شباب. زعما ماشي obligé. انا نقول اللي تكون عندها هكا البنان زيادة في الدار تاني ديرة. déjà راني سييته معاكم شحال من خطره. saupoudrيت فوقها هكا شوية تاع الكاكاو، ماشي بزاف، يجي خفيف ويجي vraiment يهبل في ال goût تاعه. جربوها وقولوا لي الشيرات. شوفوا الشيرات تاني حاجة واحدة اخرى، ما كاش عندك les boudoirs ديري madeleine goût choco، هذاك ال madeleine اللي يتباع تاني يجي ال dessert تاعك يهبل. وبغيت نقول حاجة قعدت في خاطري la fois passée في الفيديو اللي فات، commentات لي وحده على la vinaigrette والثوم، قالت لي ماشي مليح ديري الثوم في la vinaigrette يتاكسد وكاع. علاه قلعتي ال commentaire؟ Normal ما فيها والو، خلي ال commentaire عادي، انا normal تقولي لي حاجة ماذا بيا نزيد نتعلمها، ما فيها والو. هذه هي اللي بغيت نزيدها، باللي علاه رحتي مسحتي دوك يحسبوني انا supprimيته، وانا ماشي انا supprimيته، انتي رحتي قلعتي ال commentaire. Normal حبيبتي normal، انا تاني نتقبل النقد وعادي، حتى واحد ما زاد معلم. مادامنا في هذه الدنيا عايشين، مادام كل يوم تتعلمي حاجة. الديكور حبيباتي كيما تبغي نتيا، تنجمي ت saupoudrer غير الكاكاو، لا ما كاش عندك الكاكاو ديري هكا لوز كاوكاو effilé يكون عندك، ولا حاجة اللي تبغيها، noix de coco ولا حاجة اللي تكون عندك، زعما ماشي مشروط ديري كاكاو. الديكور يبقى عندك كل واحد وكيفاش يبغي. انا هنا درت saupoudrيته قلت لكم، ودرت غير هكا rosace خفيفة من الفوق، ودرت كانوا عندي هكا شوكولا غير الديكور. شفتو كي تكون la crème تاعك جامدة وطالعه مليح، الفرماج يساعدها تبقى كيما هي. شوفوا الديكور كيما ديرة يبقى كيما هو، ما يطيح ما والو. هاد الحاجة اللي تعجبني la chantilly كي نطلعها بالفرماج. هنا الشيرات شفتوني كي عطست انا حاجة de rien du tout، زعما غير الكاكاو كي هزيته كيما هكا الغبرة تاعه طلعت لي شوية عطستني. شوفوا حبيباتي ال dessert تاعنا كيفاش خرج روعه. ان شاء الله تجربوا la recette وتقولوا لي. هنا بعد ما كملت انا ال dessert، هو كي نديره يدي لي بزاف الوقت، النهار اللي نكون دايرته فيه ما نديرش بزاف صوالح. هنا كنت قليت هكا شوية نتاع les frites، ودرت شوية سكالوب بالبصل وشوية la crème fraîche وشوية فرماج، درت هكا كي شغل la sauce. كان عندي البطبوط farciته بهذيك la farce اللي خدمتها، ودرت ما درتش la salade، خليته simple، ودخلته في ال air fryer le temps زعما اللي قبل ما يبغى يأذن هكا باش يطفى ويجي كيفاش نقولوا يجي شوية يتقرمش. ال air fryer هاد الخطرة راهي قالها عليا بزاف تعب، زعما اللي ماهيش عندها راهي مراتيه، تعاونك حتى ما تامنوش عقلكم. ديريها وتخلي البوراك يطيب، ديري les quiches وتخليهم يطيبوا، ديري الفلفله تاني طيبها لك، ديري تبغي تحمري حاجة فيها تاني تحمرها، كيما البطبوط تاني غادي نديره. Surtout les quiches. تخرجهم يهبلوا، يجوا حمرين ويجوا هكا bombés، يتڨونفلو، يجوا علامة. هنا بعد ما فارسيت كاع البطبوط نتاعي وخرته بجيه، درته في assiette بلا ما وليت نحمر فيهم هكا شوية في ال air fryer. كان عندي هاد ال mini vol-au-vent، شوفوا شحال شباب، كنت تشوفوا كيفاش تحمره تخرجه يهبل، ال goût تاعه تحسبيه غير دروك درتيه. شوفوا كيفاش يخرج. شوفوا الشيرات، جيت مع المغرب النيشان، هذيك هي نتوضا ونصلي نيشان في الوقت. هذه هي طابلتنا تاع نهار اليوم، شهيتكم في الجنة حبيباتي. درت ما كثرتش بزاف، قلت لكم درت غير شوية شوية. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع نهار اليوم. نقول لكم حبيباتي الصحة فطوركم، تهلاو في رواحكم، و à la prochaine fois ان شاء الله.